هاي شنو ايش يصير بالادارة مال برشلونه؟ صدق تحجون؟ يعني انت تبيع هذا وتعوف اراخو؟ يعني تريد تقنعني اراخو احسن من هذا بالدفاع؟ كل عقلك؟ اراخو شنو لازم عليكم لازم ما تبيعونه؟ صار له 20 سنة ويا ميسي كان يلعب، ميسي طلع تقاعد هو بعده ما تبيعونه، المن عايفينه؟ مدافع شي يسحبه هذا، شنو مستفادين منه؟ يعني كل عقلك ركضت على هذا رحت بعته؟ هو بس هذا المدافع اللي بيحظ اللي عندنا، هو هذا احسن مدافع، هو قلب الدفاع، هذا هو الشايل الدفاع كله، اجيت وبعته. شنو محتاج فلوس؟ كان قلت لي انا داينك اسوي لك سلفه ترى ماكو هيك حكي. شنو هالاداره هاي؟ وينك التفليك؟ هاي بعدنا بداية موسم هيك بدات تمضرب، بعد الموسم الجاي ايش راح تسوي؟ احتمال تبيع لامين يامال، تبيع رافينيا. ترى ماكو هيك حكي.